بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن موضوع في غاية الأهمية. الموضوع النهاردة هنتكلم عن الشخير وانقطاع النفس أثناء النوم. موضوع الشخير ده وانقطاع النفس ده في موضوع في غاية الأهمية، لأنه بيؤرق ناس كتير، نسبة كتيرة من الناس، خصوصا بعد السن 50، وخصوصا الناس التخان والناس اللي رقبتهم قصيرة. الشخير ده عبارة عن إيه؟ هو صوت مزعج بيطلع نتيجة مرور الهواء في الأنف والبلعوم في مكان ضيق، فيحصل ذبذبة للأنسجة دي، فيحصل صوت الشخير المزعج اللي بيحصل للعيان ده. اشمعنى بيحصل اثناء النوم ما بيحصلش اثناء النهار؟ الحالات السيفير قوي الجامده قوي بيحصل وهو قاعد على المكتب، ده لو عيان سيفير قوي الحالات الجامده قوي. لكن الحالات البسيطه ما بتحصلش اثناء النهار، لكن بتحصل اثناء النوم. ليه اثناء النهار؟ في حاجه اسمها التون بتاع العضلات، اللي هو الشده بتاعت العضلات. شده عضلات الشباب غير شده عضلات الطفل الرضيع، غير شده عضلات العواجيز. الحكايه التون بتاع العضلات بتاعت البلعوم والسقف الحلق والانف وكده بتبقى مشدوده بالنهار وانت صاحي، فما يحصلش الشخير. وانت بتنام يحصل ان التون، الجهاز الباراسمبثاوي يشتغل، فالتون يهدى، فتلاقي العيان نام والعضلات نامت، فتلاقي الشخير بيحصل اثناء النوم. الشخير ده لوحده هو قصه عرض وليس مرض، هو عرض لمرض اسمه اختناق اثناء النوم لو كان الموضوع سيفير، لو كان الموضوع شديد قوي. الشخير زاد في الفترة الأخرانية لناس كتير قوي، لأن الناس بقت بتاكل الجانكي فودز، وبقت تاكل الحاجات الأكل اللي هو الدسم وكده، فالأوزان زادت، قلة الرياضة وقلة المشي والجيم والكلام من ده. لو حصل انقطاع النفس أثناء النوم بيصحى تاني يوم صاحي مقريف ومكتوم، لأنه ما نامش كويس ومش عارف يركز.